يا اخي يا اخي، اوف اوف اوف، أوف. يا اخي صعب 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 صعب. شباب، لازم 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 اطلع. شباب، صعب، بس ما يخالف، ماكو شيء صعب على عمكم زيعل. عمكم زيعل يتقدم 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 يتقدم. زيعل، يا رب يا رب، ليش؟ ما ادري ولا ادري، طلعت على السيارة. شباب شباب، يا اخي صعب صعب، والله العظيم صعب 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 صعب. يا رب، بكل صراحة ان هذا السباق صعب، بس شنو، انتم ابقوا وياي ودوسوا like وانطوني تعليق حلو واشتركوا بالقناة على مود عمكم زياد ما يخسر ما يخسر ما يخسر. أوه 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 أوه. يا الله، الا شوية وصلت، بس شو اسوي بعد؟